4 مقابل 4. يعني يجي المدريدي يقول له كم كلمة لبرشلونة بيقول له 4، ويجي البرشلوني يقول له كم كلمة للمدريدي دغري بيقول له 4. يعني خلص صار في تساوي بهالنتيجتين، بطل في فرق بالمرة، الا فرق شيء بسيط جدا انه هون ربحوا 4-0 طلعوهم برات كاس الملك، وهون ربحوا 4-0 بس بالاخر كاس الدوري الاسباني اخذوه ريال مدريد. يعني هول 4-0 على الفاضي، على الفاضي، وانت يا برشلونة عم تقول 4-4، شو ال 4-4؟ هول استفادوا طلعوكم برا، وانتم شو استفدتوا بهالدوري؟ شو استفدتوا بهالنتيجه؟ لك هيدي الأربعة بتختلف، 4 يوم الأربعاء، في يوم 14 من رمضان، في شهر الرابع من السنة، في هدف الرابع من الحكومة كريم بنزيما، فطر عليكم فطور وسحور، فطور وسحور، بدل ما ياكل 3 تمرات سجل عليكم 3 أهداف، وجاي عم تصيح لك شوف طلع قدامك تير شتيجن قام حرس غرفة التبديل خوفا من الهدف الخامس من كريم بنزيما.